محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. محمد وآل محمد. احنا الجلسة الثانية عقائد، وموضوعنا هو إثبات وجود الله سبحانه وتعالى. أخذنا في جلسة سابقة برهان الإمكان، وأيضا أشرنا بشكل سريع إلى برهان الحدوث، وبعدين تكلمنا عن برهان النظم أو برهان النظام. فكرة برهان النظام هالشكل، أنه هذا الكون منظم محكوم بقوانين ومحكوم بنظام، والأشياء المنظمة يجب أن تصدر، يجب أن تنتج، يجب أن تصنع من قبل شيء عاقل قادر حي، من قبل وجود. هذا الوجود عنده قدرة على هذا الصنع، عنده قدرة على هذه الصناعة، ولا بد أن يكون عالم، ولا بد أن يكون حيا. هاي فكرة النظام أو برهان النظام أو برهان النظم، فكرته هاي. الآن موضوعه قصدي الحكي به يكون عبارة عن كلام عن معطيات. تقول هكي مثلا هكي جسم الإنسان منظم، هكي العين منظمة، هكي الأذن منظمة، هكي الدورة الدموية، هكي مدري القلب. هاي الأشياء اللي يحكون بها تشريح وغيره. تجي البقية إذا تحكي عن الإنسان أجهزة الإنسان، أو تجي للنبات أو تجي للحيوان، وتشوف الدقة اللي موجودة بهذه الخلقة بهذه الصناعة، أو تجي للكون. فالمهم العملية هي مو عملية مو أكثر من عملية جمع معطيات، وأنت تقول هالشكل كون، هالشكل عالم منظم بشكل دقيق وبشكل غريب جدا. هذا مستحيل أن يكون مخلوق صدفة بلا خالق. هي هاي. أنا الآن شوية راح أحكي اليوم، راح أبدي بسعة الكون، عظمة الكون. إذا بدينا نفترض مجموعتنا الشمسية، إحنا طبعا مجموعة الشمسية هذه فد كواكب متعددة، 8 كواكب. هسه قبل كانت 9، هسه يقولون صارت 8، واحد طلعوه من عندهم. على كل حال مجموعة كواكب تدور حول الشمس، وهناك أقمار أيضا، وأكو بعد نيازك، وأكو كويكبات، وأكو أشياء أخرى. هاي كلها تابعة للشمس، فنسميها المنظومة أو المجموعة الشمسية. الأرض وحدة من عندهم، عندنا شمس وعندنا كواكب مرتبطة بالشمس تدور حول الشمس. هذه الكواكب إذا نريد نذكر أسماءها، ابتداء من أقرب وحدة إلى الشمس. ناخذ أول شيء أقرب وحدة على الشمس، وبعدين الأبعد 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 إلى آخر وحدة. أقرب وحدة إلى الشمس هذه الكواكب عطارد، بعدين تجي وراء الزهرة، بعدين الأرض. الأرض ثالث كوكب يأتي من حيث الترتيب ومن حيث القرب عن الشمس، وبعدين المريخ، بعدين المشتري، وبعدين زحل، وبعدين أورانوس،
وأخيرا نبتون. هذه الكواكب. الآن أكو بعد أقمار أكو، طب مثل هذا القمر مالتنا المعروف، أكو بمجموعتنا الشمسية أكثر من 150 قمر. هاي بمجموعتنا الشمسية. زين، هسه هاي مجموعتنا الشمسية مو هالشكل يعني بوحدها بالكون. هذه المجموعة الشمسية هي خلينا نقول عائلة، خلينا نقول مجموعة ضمن مجموعة أكبر من عندها. هاي المجموعة الأكبر من عندها هي المجرة، اللي هي مجرة درب التبانة. الآن مجرة درب التبانة تحتوي، يعني درب التبانة هذه مجرتنا اللي شمسنا موجودة بيها. شمسنا مو بوحدها موجودة، طبعا الشمس يعبرون عن الأشياء اللي مثل الشمس يعبرون عنها نجم. هسه هاي مجرة درب التبانة بيها من 200 إلى 400 مليار نجم. يعني هيك يقول بيها من 200 إلى 400 مليار شمس. هذه النجوم، هذه الشموس. طبعا هذا تقدير، بعضهم يقول لا بعضهم يقول مو، خلينا نقول مو 400 مليار، يقول 1000 مليار نجم. يقول مجموعتنا يعني مجرتنا، مجرة درب التبانة، يقول بيها 1000 مليار نجم، يعني 1000 مليار خلينا نقول شمس. وهاي كل شمس هم ضمن مجموعات بعد. فإذا المجرة تتشكل من مجموعات. مجموعتنا واحدة من ذني المجموعات. زين، هسه مو صارت عندنا مجرة؟ هاي المجرة هم تنضم إلى مجموعات. يعني هاي المجرة وياها 53 مجرة أخرى، يعني يصير المجموع 54 مجرة. ذني يجتمعن هم يكونن نظام. يعني خل أحكي بطريقة ثانية. مجموعتنا عندها نظام، مجموعتنا الشمسية عندها نظام خاص بها. ولأنها ضمن مجرة درب التبانة، فتكون محكومة أيضا بنظام المجرة. فهي كمجموعة شمسية محكومة بنظام، وباعتبارها ضمن مجموعة أخرى ضمن مجرة درب التبانة، تكون أيضا محكومة بنظام مجرة درب التبانة. هسه مجرة درب التبانة مع مجرات أخرى أيضا تكون نظام، وهاي المجموعات اللي حكيناها كلهن يكونن ضمن هذا النظام. وبعدين هذا النظام أيضا يكون نظام، وهكذا. يعني إذا أريد أحكي بطريقة ثانية، مجرة درب التبانة هي وحدة من مجموعة مجرات يسموهن المجموعة المحلية. هذه المجموعة المحلية تضم أكثر من 54 مجرة.
واحدة من عندهن مجرتنا اللي هي مجرة درب التبانة. هسه هاي المجموعة المحلية، يعني ذني ال 54 مجرة اللي ضمنهن مجرتنا مجرة درب التبانة، ذني تنتمي إلى مجموعة أكبر تحتوي على 100 إلى 200 مجموعة مجرات، مو مجرة، مو 100 و200 مجرة، لا، احنا مجموعة، احنا صرنا مجموعة نسميها مجموعة محلية. الآن هاي المجموعة المحلية وياها أيضا مجموعات، كل مجموعة متكونة من مجرات. خب. هذه المجموعات مجموعتنا المحلية ويا مجموعات أخرى عددهن حوالي من 100 إلى 200 مجموعة، مو من 100 إلى 200 مجرة، من 100 إلى 200 مجموعة مجرات. هسه ذني ال 100 200 مجموعة مجرات، واحد من عندهن هذا اللي احنا ننتمي إليه، واحد من عندهن اسمه عنقود مجرات العذراء العظيم. طبعا هي كلها المجاميع كلها تشكل على شكل عناقيد تقريبا يعني. اسمه عنقود مجرات العذراء العظيم. هذا ايش قد بيه؟ هذا بيه 1,000,000 من العناقيد المجرية العظيمة. يعني ب1,000,000، مو مليون، شوف مولاي، مو 1,000,000 مجرة ولا 1,000,000 مجموعة، لا، 1,000,000 مجموعة من مجاميع المجرات. يعني مجاميع المجرات، كل مجموعة من مجاميع المجرات تسوي مجموعة. فمجموعة من مجاميع المجرات ذني اكو 1,000,000 مجموعة من عندها. فهذا الكون الهائل العجيب الغريب اللي قاعد يعني يمشي بهذا النظام، بحيث يعني هذه المجموعات أو المجرات مرات تتداخل مع بعضها، يعني تدخل مجموعة بمجموعة، وبنفس الوقت تطلع. يعني خل أشبهها عليه. مرات ما أدري جنابكم أكيد شايفين، مرات يسوون استعراضات، فافترض هم مئات ذولا من الناس اللي موجودين بهاي التشكيلة حتى يسوون الاستعراض، شوفهم يدخلون مع بعضهم، افترض دخلوا مع بعضهم حتى يشكلون تشكيل جديد، يدخلون مع بعضهم وبعدين يطلعون، يدخلون منا ويطلعون منا. يعني هم يعني منظمين بطريقة بحيث يدخلون مع بعضهم وبعدين يطلعون بطريقة ثانية. هج المجرات تدخل مع بعضها بدون أي تصادم، بدون أي مشكلة، تدخل مع بعضها، وكل مجموعة تأخذ جماعتها، ماكو لا واحد يتخلف، لا واحد يصطدم، لا تصير مشاكل. إذا تدخل هاي المجموعة، تدخل مجموعات بمجموعة، تدخل المجموعة بمجموعات أخرى وتخرج منها. فهذا الكون الهائل العظيم الكبير المنظم، هذا لا يمكن أن يكون عفوي، ولا يمكن أن يكون بلا غاية. عندنا لا بس أن نحكي شوية عن الأرض. لاحظ، الأرض عندها عدة حركات، احنا صح، احنا ما نحس بيها، وبس المشهور يعني الناس اللي عادة تعرفها حركتين، هي حركة قولتنا حول نفسها، حركة حول محورها اللي من خلاله يصير الليل والنهار، وحركة حول الشمس اللي من خلال هاي الحركة
تصير الفصول الأربعة وتصير السنة. زين، هسه لاحظ، هاي إحنا قاعد نحكي بالمجموعة الشمسية. المجموعة الشمسية مو ثابتة، مو واقفة بمكانها. المجموعة الشمسية كمجموعة مو ثابتة بمكانها، هم تتحرك. هذه الحركة مالت الأرض حول نفسها وحول الشمس. هسه المجموعة الشمسية بما تحتوي من كواكب وأقمار كلها هم تتحرك، هم عندها حركة حول محورها، وأيضا عندها شنو؟ عندها حركة يعني خلينا نقول مستقيمة عدل. إذن من تتحرك المجموعة الشمسية بهالطريقة، الأرض هم تتحرك وياها، ذنهم حركتين إضافية. زين، هسه المجموعة الشمسية هم مو بوحدها، هم ضمن مجرة، والمجرة هم عندها حركات. هم أنا أعبر حركة مستقيمة هي مو مستقيمة، بس أريد أقول عندنا حركة خلينا نقول هيك بتعبيرنا قبل، وحركة دوران. فعندنا حركتين. المجموعة الشمسية عفوا المجرة مالتنا هم عندها حركة تبتعد بها عن سائر المجرات، هاي واحدة. وبنفس الوقت عندها حركة حول محورها، لأن هي هم ضمن مجموعة، مجرتنا هم ضمن مجموعة. هذه هم حركة هم تكون الأرض مشمولة بها. فلاحظ حركات الأرض ايش قد، يعني هم يقولون حركات الأرض 8 أو ربما حتى تزيد على 8. أنا أخاف مو كلش واضحة، خل أشبه الموضوع. افترض فد واحد صاعد بطيارة أو صاعد بقطار، هو قاعد بمكانه، قاعد على الكرسي، فهذا الآن حركته ويا الطيارة بس ماكو حركة ثانية. بس افترض هو هم ظل يمشي، هم طلع وظل يمشي بالممر، خلينا نقول ظل يمشي هسه، خلينا نقول عكس اتجاه الطيارة. الطيارة راح للشمال، هو راح يمشي للجنوب. هاي صارت هذا الإنسان صارت عنده حركتين، واحدة حركة ويا الطيارة، وواحدة حركته الخاصة به. افترض خل بعد أكبر المثال، افترض شايل بيده بانكة، مروحة تشتغل على الباتري، فهذه الريشات مال المروحة هم تتحرك. هذه صارت عندها كم حركة؟ هي حركاتها ذني الريشات مالتها، هاي حركة، وتتحرك ويا اللي شايلها بعكس اتجاه الطيارة مثلا أو القطار، وتتحرك أيضا ويا الطيارة. أنت تقدر تتصور بعد، أنت تقدر يعني تخلي أنواع حركات كثيرة، يعني تقدر تجيب أمثلة هواية بحيث تكون الشيء الواحد له 10 حركات، 5 حركات، 3 حركات. فلاحظ هسه هذه المروحة اللي قلت عليها أنا الكهربائية، هاي عندها عفوا عندها حركة في إطار جهازها كمروحة، وعندها حركة لأنها تابعة إلك، وعندها حركة لأنه هي أيضا تابعة للطيارة، موجودة بالطيارة. فأقول هالشكل، هي الفكرة هالشكل. الأرض أيضا عندها حركات خاصة بها، وعندها حركات باعتبارها ضمن المجموعة الشمسية، وعندها حركات باعتبارها ضمن المجرة، وعندها حركات باعتبارها ضمن مجموعة تنتمي إليها المجرة، وإحنا نشوفها ثابتة. وهذا نظام معقد، يعني هذا قالتنا حكي لسان، هذا نظام معقد، مو مال مو مال الإنسان يعني يحكي هالشكل.
زين، هسه أخذنا فكرة خلينا نقول عن المجرات وعن النظام بشكل، يعني فكرة جدا جدا بسيطة وجدا عامة. خلينا نشوف العلماء ايش قد يتوقعون عدد المجرات بالكون. المجرات مو المجموعة الشمسية، المجرات. يقولون عدد المجرات الآن يقولون قد يصل إلى 2 تريليون مجرة. يعني 2 وبصفها تخلي 12 صفر، 12 صفر. هاي عدد المجرات يقولون بهالحدود. عمر الكون يقدروه بحوالي 13.5 مليار سنة. هذا اللي يقولون، يعني شلون يقولون هاي الكتلة اللي انفجرت وسوت الكون، هذه كانت موجودة قبل 13 مليار و8 بالعشرة سنة. يعني 13 و8 بالعشرة مليار سنة، يعني بحدود 14 مليار سنة. سرعة دوران الأرض حول الشمس 30 كيلومتر بالثانية. لاحظ، أعيد الرقم، 30 كيلومتر بالثانية مو بالساعة. يعني بالساعة يطلع أكثر من 100 ألف كيلومتر بالساعة، أكثر أو بحدود 100 ألف كيلومتر بالساعة. هذه حركتها حول الشمس، وحركتها حول نفسها 465 متر بالثانية، يعني تقريبا نص كيلومتر بالثانية. طبعا إذا قسناه بسرعة الصوت يعادل سرعة الصوت مرة وثلث. يعني هي بقد سرعة الصوت تزيد على سرعة الصوت بمقدار ثلث سرعة الصوت. يعني سرعة الصوت حوالي 340 تقريبا 340 متر بالثانية، هذه 465 متر بالثانية. يعني الفرق أكثر من 100 متر بالثانية، وهذا أكثر من ثلث، أسرع من الصوت. يعني إذا نريد نقيسها بالكيلومتر حتى تصير واضحة، 1674 كيلومتر بالساعة. 1674 كيلومتر بالساعة. يعني عادة الطيارات يقطع عن المسافة 1000 كيلومتر، عادة يقطع عنها بحدود الساعة، فهي أسرع من ذن الطيارات بمرة ونص. يعني 1000 كيلومتر يقطع عنها بساعة، هاي بالساعة تقطع لها أكثر من 1500 كيلومتر، 1674 كيلومتر بالساعة. يعني هذه الحركة الهائلة والسرعة الهائلة، يعني ومع ذلك الناس عايشين عليها. هذا نظام معقد، نظام مو سهل. اكو بعد قضية لا بأس أن نتعرض لها، وهي
قضية تخليق، يعني تخليق البروتينات. البروتينات يعني طبعا وجودها مهم بالحياة وبالخلية الحية، وما ممكن أن تصير الخلية الحية بدونها. فإحنا إذا نريد نتحدث عن الحياة شلون صارت، خلي أول مرة آخذ الاحتمالات، لأن أخاف ما يكفينا الوقت، لأن أنا ما أريد أطول بهذا الموضوع، ما أريد أطوله هواي، لأنه عملية أرقام، وأي إنسان يقدر يدخل على الإنترنت ويجمع أرقام يعني بالشيء اللي هو يرغب به حسب رغبته، شنو يعجبه عن الحيوانات، عن الإنسان، عن النبات، عن الكون، عن الكرة الأرضية، عن المياه، كيفه يدخل ويشوف شنو أكو. فلذلك أريد يعني أريد أوصل للخلاصة، وإذا عندي وقت أرجع إلى بعض الأرقام. إذا افترضنا واحد هيك يقول، افترض واحد يقول هذا الكون أو الحياة صارت هالشكل بشكل عفوي صدفة، مو فد واحد سواها، مو فد واحد خلقها. نقول زين، نقول هذا بحساب الاحتمالات، يعني بالرياضيات هذا ايش قد معقول. هيك خلينا نقول. يعني أنا ذيك الجلسة حكيت عن القطعة النقدية المعدنية وقلت طر كتبة وذني، يعني أرجع لنفس المثال. إذا عندنا هاي القطعة المعدنية، القطعة النقدية المعدنية بيها صفحة خلينا نقول كتابة، وصفحة شعار، صفحة مو كتابة. فهذا إذا واحد يعني يرميها، فاحتمال تطلع الجهة المكتوبة احتمال 50%، واحتمال تطلع الجهة الثانية هم احتمال 50%. الاحتمال يعني متعادل. يعني لو الإنسان شمر هاي القطعة المعدنية، شمرها 100 مرة، فاحتمال 50 مرة يطلعن شعار، و50 مرة من عندهن يطلعن كتابة. هذا معناها 50 من عندهن لو 100 مرة شمرها، 50 من ذن المية يطلعن شعار، و50 منها يطلعن كتابة. هسه لو نجي نقول احتمال أن يتكون بروتين بسيط، صدفة، يعني هيك بالصدفة يصير، هي موجودة، المواد موجودة وتتركب، يعني بالطريقة اللي هي تتركب بيها، تتركب وتسوي لي بروتين يعني يعني يمكن أن أستفيد من عنده بالحياة. لاحظوا شو يقولون، يقولون احتمال تكوين جزيء بروتين واحد يساوي 1/10⁻⁻160. يعني واحد وتحط على جهة اليمين تحط 160 صفر. يعني إذا سويت هذا العدد من احتمالات التركيب، تحصل على تركيب واحد من هذا اللي أنت تريده، من هذا الجزيء اللي أنت تريده. شلون قبل شوية قلنا لما 100 مرة ترمي هاي القطعة المعدنية، 50 منهن يطلعن كتابة، 50 منها كاحتمال طبعا يطلعن شعار. هسه أنت
هذه الاحتمالات، فد عندك يعني 100، يعني مو 100، واحد وبصفة 100 وبصفة 160 صفر، وحدة من عندهن هاي احتمالات، وحدة من عندهن واحد يطلع من عندهن هذا البروتين اللي انت تريده. 1 على 10 أس 160، هذا الاحتمال. زين، بس وقفنا؟ لا، ما وقفنا. حتى تحصل على هذا، لاحظ، يحتاج لك أن الكون أكبر من هذا الكون اللي احنا حكيناه قبل شوية. ايش قد حكينا؟ اللي قلنا حوالي بي تقريبا يحتوي على 2 تريليون مجرة. يقول هذا الاحتمال اللي احنا قاعد نقوله، هذا يمكن أن نطلع لك بروتين مفيد فيما لو افترضنا أن الكون أوسع من هذا كوننا مليارات المرات، أوسع من هذا الكون اللي احنا بيه مليارات المرات. وبعد يقول ويحتاج إلى 10 أس 243 سنة. يعني عمر الكون إذا نريد نسوي بالأسس، احنا قلنا 13 مليار 13 مليار 13 مليار سنة. المليار هو 9 أصفار. احنا قلنا 13 و8 بالعشرة، قول 14. هسه خلينا نقول 14، ما خاسر خسارة، سهلة. 14 مليار. إذا نريد نحولها بالأسس يصير 14 في 10 أس 9. 10 أس 9. الآن لاحظ ايش قد تحتاج سنين. تحتاج 10 أس 243. يعني عمر الكون مو كافي حتى يطلع لك هالشكل بروتين. 10 أضعاف مو كافي، 20 ضعف مو كافي، 100 ضعف مو كافي، 1000 ضعف مو كافي حتى يطلع لك هالبروتين. اكو نقطة يقولون حتى الإنسان يفهم الأسس، يعني يقدر يستوعب شنو معنى، افترض 10 أس 100، 10 أس 200 شنو معناها. يقولون هالشكل، يقولون نريد نحول عمر الكون إلى ثواني. احنا قلنا قبل شوية قول بحدود 14 مليار سنة، يقول هاي نحولها إلى ثواني. كم ثانية تصير 10 أس 16 ثانية. 10 أس 16 تحولها إلى ثواني، مو إلى أيام، مو إلى ساعات، مو إلى أشهر، تحولها إلى ثواني. 10 أس 16 ثانية. هذه بالسنين مو بالثواني. 10 أس 243. اكو بعد شيء آخر يقولون ذولا علماء الرياضيات، يقولون إذا فد شيء معين وصل إلى احتمال 1 على 10 أس 50، فهذا يعتبر مستحيل، خلاص بعد ما نحكي به. 1 على 10 أس 50 يقولون هذا بعد نعتبره مستحيل.
الآن احنا ما نحكي أس 50، نحكي أس 160، نحكي أس 243. فما بها أي مجال بالحقيقة، غير ما بها أي مجال واحد يتصور أنه يمكن أن يعني يتحقق بروتين، بس بروتين. بعد ما عندنا وقت، أختم بأمثلة من علماء. يقولون بعض العلماء، تدري شو يقولون؟ يقول احتمال أن تتكون خلية حية في هذا الكون يعني تتكون بطريقة يعني بطريقة الصدفة. يقول هذا الاحتمال، الآن نحكي عن خلية ما نحكي عن بروتين، يقول هذا الاحتمال 10 أس 40,000. 10 أس 40,000. أكو واحد أيضا من علماء الفلك يقول هالشكل، يقول إذا نريد نفكر أنه الخلية يعني انولدت أو تكونت بطريقة عشوائية وبالصدفة، يقول هذا المثال راح أضرب لكم مثال، يعني هيك قاعد نقول. شنو هذا المثال؟ يقول هذه كأنما أكو فد إعصار مر فد مكان مال نفايات، نفايات مو شيء ثاني، نفايات، ونتيجة مروره بهاي النفايات طلع لي طائرة بوينغ 747. نفايات، مو أدواتها كانت موجودة والإعصار ركبها، لا مو هيك. يقول إذا نريد نسوي فكرة يعني نشبه هاي الفكرة، يقول مثل هيك، تقول للواحد، تقول له يابا اكو صار إعصار هنا، كانت حشاكم كانت هنا زبالة وصار إعصار، وهاي الزبالة طلعت لي البوينغ 747. اكو بيت واحد آخر يقول، وأختم بهذا المثال، يقول إذا أردنا نشوف يعني تكوين بروتين معين، بروتين معين يعني، يقول أريد نشبهها بمثال. يقول راح أشبه لكم إياها هالشكل. أجيب قرد وأقعده على آلة كاتبة، وأخليه يكتب تاريخ البشرية، مو تاريخ شعب من الشعوب ولا أمة من الأمم، تاريخ البشرية، كل البشرية يكتبه، فهو راح يكتبه بلا أخطاء، يعني بلا أخطاء مطبعية، بلا أخطاء كل شيء، يعني كتبه بلا أخطاء. يقول إذا صدقنا بهاي نصدق بذيك. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على